واحد القصة أغرب من قصة الخيال اللي غادي نعاودها للرأي العام وكذلك المسؤولين، وكنأكدها واللي ما غاديش نسكت عليها. تعرضت لواحد العملية ديال النصب اللي جد خطيرة من طرف وكالة لكراء السيارات التي تتواجد بمدينة جرف ملحة. دابا الإخوة الله يجازيكم بخير، مشيت أنا كريت سيارة، كريت طوموبيل لمدة ديال 3 أيام. مشيت عند السيد، السلام عليكم السلام، بغيت أخويا مدة ديال 3 أيام 3 أيام. تفاهمنا على مبلغ ديال 300 درهم 6000 ريال. دابا الطوموبيلات راهم باينين، كتخرج كليو هونداي اكسنت كل حاجه بشحال 25 فرانك، كاينه 200 كاينه 300 درهم. تفاهمت مع هذا السيد هذا على اساس 6000 ريال، عطاني المده ديالي، خديت الطوموبيل. هذا السيد هذا بالحكم كتربطنا واحد القرابه ديال واحد النسوبيه اللي ريحه الشحمه بالشاقور. هذا راه واحد الموضوع اللي جيت خطير سي توفيق. عمليه ديال النصب غريبه ما كايناش حتى في اوروب. كنتفاجئ اللي عندنا واحد القرابه قال لي مشى للدار شرب اتاي وكلا شويه ديال الحلوى. هاد السيد مول الوكاله في الدار ومع امي. قال لي السي شي حانت؟ قلت ليه نعم. قال لي تعطيني شاك على سبيل الضمان. قال لي نضمن به غير راسي. جبدات الوالده داك الشاك، قلت لها الوالده عاري داك الشاك، جبداتو عطاني داك الشاك، عطاتو ليا. مشينا انا وياه في الطوموبيل ديالو غادا لمدينه جرف ملحة الوكاله. دخلنا للوكاله، جبد لي الوريقات، قال لي ها الوريقات ها الساروت. قال لي اسمع، راه داك الشاك، عطيتو داك الشاك شدو ديس الطوموبيل، انت ما فيريفيتش حتى الوراق. تصور نتايا غادي تكري بدون عقد، يعني وكاله ديال السياقه ديال السياره، او كتكون واحد الكونطرا اللي فيها 3 ديال الورقات، وحده كتعطى للمحكمه وحده كتبقى عنده، فيها 2 نسخ. هذا ديال القانون ديال كراء السيارات، ما كيناش بتاتا. قال لي غير سير، قال لي شوف اسمعني مزيان، شدك شي واحد ولا داك في الطريق قول له الطوموبيل راه ديال نسيبي. كيفاش ديال نسيبي وانا كريم عندك 3 ايام وانت كتقول له ديال نسيبي؟ غنقول له ديال نسيبي. ضربت نص ديال الطريقه السي توفيق الرياضي الله يجازيكم بخير وقناه العاصمه والمسؤولين باش يعرفوا الحقيقه ديال هاد الناس، عصابه. ونكمل لك التهديدات اللي دايروا ليا. كيفاش نتايا دابا عطيني 3 ايام، ضربت النص ديال الطريق بالطوموبيل، ديتها، خدا داك الشاك، مشيت اسيدي بالطوموبيل، وصلت للزويرات. الشاك واش درتي فيه المبلغ ولا؟ ما كاينش المبلغ بتاتا. وهذه شركه ديال لوكاسيون. نعم، شركه وكاله لكراء السيارات. وهي يمنع منعا كليا، راك عارف القانون. يعني نعم. السيد هذا ما خصكش تعطي، ما كاينش الشك على سبيل الضمان. نعم. ما كاينش. نعم. السياره مهما تيدير معك واحد العقد اللي هو كونطرا ديال السياره وتتعطيه الوثائق ديالك، فوتوكوبي لاكارت وفوتوكوبي ديال البيرمي، هادو من ضمن الوثائق اللي تتعطى لهاد الشركه هذه. اما الشاك على سبيل الضمان فهذا ما كاينش السي. يعني الفصل هذا هو اللي كاين، اللي كيقول، اللي كينص عليه. ممنوع منعا كليا الشاك ما تيتعطاش على سبيل نكمل لك على هذه الضمان. العمليه ديال النصب، كيفاش الطريقه ديال هذا السيد هذا، كيفاش غادي يبتزني وكيفاش غادي ينصب عليا بالنصب والاحتيال بطريقه فنيه ويدعي بانه حاج ومدفوع من طرف سياسيين. هذا راه الغريب في الامر، هذا استحمار واستهتار المسؤولين والتضليل للراي العام. مشيت اسيدي بالطوموبيل، وصلت للزويهرات طريق مدينه جرف ملحه. قال لي هو يتصل بيا على الهاتف، رجع قال لي الله يجازيك بخير، رجع اجي عندي دابا للوكاله. رجعت لعنده للوكاله، عنده الكاميرا، عنده كل شيء. دخلت قال لي عتسني لي هنايا، عتسني لي في الشاك. قلت له اييه. سنيتي له على الشاك؟ نعم، الامضاء بدون رصيد. بدون رصيد. ما عندكش انت الرصيد في البنك؟ ما كاينش داك المبلغ، داك المونطون ما كاينش. واش انت عندك مثلا؟ لا دابا ملي سنيتي، واش سنيتي على الشاك ما مديرش فيه المونطون؟ ما فيهش المونطون. وسنيتي عليه؟ بات وسنيت عليه. قال لي سني هنايا. قلت له واش ما نخاف من حتى حاجه؟ قال لي ما تخاف من حتى شي حاجه. قال لي حنا كتربطنا علاقه صاحبي، عائله. صافي درت هذاك سميتو. سنيتي على الشاك ما كانش مكتوب فيه المبلغ؟ ما مكتوب فيه حتى شي حاجه. انا طلبت من السيد وكيل الملك الخبره، وطلبت من رجال الدرك الملكي الخبره ديال هذا الشاك هذا، لانني ما معمروش بيديا. سنيت على ذاك الشاك، مشيت. لا السنياتور ديالي كنعترف بها. المبلغ ما كتبتيش؟ المبلغ ما كتبتوش. 135 الف درهم. 13 مليون 13 مليون و100 ألف. ونص. نعم، و100 الف ريال. هذا علاش؟ انا نكمل لك. كاري انت السياره 3 ايام ب 18000 ريال، نعم. 6000 ريال في النهار، وعمر لك 13 مليون ونص. تحولت 13 ونص. شي مشيت نصب بديك هذا. نصب خطير. مشيت اسيدي بداك السياره، تقاس لي واحد الطوموبيل. درت واحد الحادثه اللي خفيفه، تقاس الطوموبيل. تفاهمنا مع هذا السيد هذا ملي درت ديك الحادثه، تفاهمنا على اساس الاصلاح باش نصلحوا الطوموبيل.
مشينا دخلوا فيها واحد الاعيان الله يجازيهم بخير، دخلوا فيها واحد الاعيان الله يجازيهم بخير ومشاو طلبوه، وبحضور الزوجه ديالو اللي كتدعي بانها حتى هي بانها حاجه بدون ذكر الاسماء. نعم. اسماء لا. وكانت الوالده ديالي وكانوا واحد الناس اللي الله يجازيهم بخير، وتفاهمنا ودار المحضر على الضابطه القضائيه. شوف الغريب في الامر، النهار اللي غادي كنت مضروب في الجبهه ديالي مشيت انا لمكناس، بدا في اتصال هاتفي كيقول لي شوف غادي تجي وغادي نديروا الصلح وتقول بانني بايع لك الطوموبيل، لان الطوموبيل ما عندها حتى شي عقد، ما داخلاش في الوكاله ديال كراء السيارات. دابا السياره تتكرا، يعني هي ما داخلاش في الشركه. نعم في النوار. في النوار تتكرا في درنا، قال لي لما قلتيهاش، قال لي شوف لما قلتيش واحد القضيه بغيت نسولك فيها. بالنسبه للشاك نعاودوا نذكروا، بالنسبه للشاك انت فوقاش تفاجئتي ب 13 مليون ونص؟ فوقاش عرفتي؟ نتفاجئ ب 13 ونص بعد العيد مباشره، بعد العيد مباشره، العيد الكبير، العيد الكبير من بعد العيد الاضحى مباشره كنتفاجئ بالبنكه. السلام عليكم السي شفيق الله يجازيك بخير، راه عندك واحد الشاك مدفوع فيه 13 ونص من طرف من طرف فلان الذي يدعي بانه حاج ومشبك يديه على مقام النبي. عيب وعار، عيب وعار. مشينا سيدي درنا نرجعوا للموضوع، رجعنا سيدي درنا ذاك المحضر لدى الضابطه القضائيه بان راه السيد باع ليا. كيقول لي شوف قولها ولا راه غادي نعمر لك الشاك، انا خصني باش نخرج الطوموبيل ديالي. مشينا سيدي درنا داك سميتو، بقود ديك الخلعه وذاك راه انت كتشوف السيد حاط لك السيف فوق عنقك، عنده شاك على بياض، كيقول لك لا ما درتيش راني غادي شنو لا ما درتيش؟ ما فهمناش شنو لا ما درتيش بانني بايع لك باش نخرج السياره ديالي، راه غادي نعمر لك داك الشاك وندفعوا بك. ومشيتي درتي سيزاز درناها لدى الضابط القضائي. شنو درتي بانك شاري؟ نعم باننا هو بايع ليا، اللي قالوا هو قلتو انا كوبي كولي تحطت. دزنا هاد المرحله هادي، تما في كنتفاجئ انايا بالشاك تدفع ليا. جاو دوك الناس تفاهموا معاه على اساس الاصلاح، مشينا عند طولي تفاهمنا عند طولي بالاصلاح ديالو على العمل ديال يديه، تفاهمنا على المبلغ اللي غادي نعطيه شهريا، غادي نوصل له واحد المبلغ ديال واحد 1000 درهم شهريا ونتفكوا من هاد الحريره هادي ومن هاد الامور. شحال كانت العمليه ديال اصلاح السياره؟ تقامت بمليون و40. مليون و40 معاه 1000 درهم نعم كل شهر. مشى هو لمكناس لمدينه مكناس وشرا الماتيريال اللي غالي بثمن باهظ، ومشى عمر البونات الدوفيات اللي بغى، البونات اللي كيتسموا ديال هذيك الماتيريال ديال الطوموبيل، ومشى صلح بشحال ما بغى. في الاخر كيقول لك بانني هي واحد النقطه باش تعرفوها حتى المشاهدين ويعرفوها حتى يعرفها العموم. بان السياره الا كانت سوسيتي هذه تنقولوا لوكاسيون، يعني الا ضربت السياره راه كاين اسيرونس، هذيك الاسيرونس تتسمى اسيرونس تو ريسك، يعني ديال جميع الاخطار. هذيك الاكسيدون تتكلف بها لاسيرونس، يعني انت كاري قدر الله ما شاء فعل وقعت لاكسيدون تتحمل لاسيرونس تتحمل. اما باش يجي هو يمشي يشري ماتيريال ويشري سميتو غالي ويجي باش انت تخلص، هذا راه من حد ذاته راه باش تعرف بان راه كاين اسيرونس. جميع الشركات ديال كراء السيارات تيديروا ديك الاسيرونس باش تتحميهم وتتحمي السيارات وتتحمي حتى الكليان من السرقه والحريقه وما ولا الى اخره. هادشي اللي كاين. واخا سي شوفيق غادي نكمل لك. من بعدها رجعنا للموضوع ديالنا، حتى كنتفاجئ بهذا السيد هذا كيفاش انت الناس جلستي معاهم في واحد المقهى اللي كتواجد فيها كاميرا وجلستي معاهم وتفاهمتي ودوزتي معاهم الكلمه، حتى كنتفاجئ انا بداك الشاك مدفوع بان السيد معمر ليا فيه 13 مليون ونص. ما بقاش داك الامور ديال الاصلاح، السيد ما بقاش متفق على الاصلاح. قال لك خصك تخلص له 13 ونص. هذه عمليه نصب. هنا عمليه نصب. تقدمنا هاد رجال الدرك الملكي بخنيشات مشكورين على المجهودات ديالهم اللي قاموا بها في القانون في المسطره. تقدمنا عند السيد وكيل الملك مشكور كذلك، السيد وكيل الملك النزيه تقدمنا عنده ودار تعميق البحث. الغريب في الامر هاد السيد اللي كان واللي كان اكد هو والزوجه ديالو مؤدين مناسك ديال الحج، مشبكين يديهم على مناسك ديال الحج. واحد دقيقه. دابا هاد السيد هذا هو الزوجه ديالو اللي كيقول لك بان مؤدين محطين يديهم على مقام النبي. وكيفاش نتوما ناصبين عليا معمرين لي الشاك بالخط ديال يديكم وزائد واحد الحاجه. وكيفاش دابا هاد البيع هاد العمليه البيع كيفاش دايره نتوما؟ وكارت كريز باقا في السميه ديالو، جميع الوثائق باقا عنده، باقا كيتواجدوا عنده جميع الوثائق.
وكنتفاجئ انا بهذا المبلغ هذا اللي هذا السيد هذا رزاني عيب وعار. رسالتي الاخيره، لا كان عندكم شي سؤال سي توفيق رياضي؟ السؤال ديالي انا كيفاش انت هاد السياره هذه، هاد السياره اللي دار لك مثلا المونطو ديال 13 مليون ونص، نعم. واش المبلغ ديال هاد 13 مليون ونص واش هاد السياره تسوى هاد المبلغ هذا؟ هذا هو السؤال ديالي. السؤال غادي نجاوبك عليه، ما تسواش هذا الثمن هذا. يعني 13 مليون اللي تفاهمتوا وقلتوا ما تسواش هاد الثمن. من السياره هذه؟ السياره هونداي، الحكم ديال الناس اللي عندهم تجربه، داك الطوموبيل في الكازيو ما ساويش داك الثمن، هي في في الكازيو وصلت 8 ديال المليون. ودابا الغريب في الامر، وكيفاش دابا انت كما قال له السيد الوكيل الملك المحترم، قال له انا سؤالي موجه ليك، وقال له جاوبني عليه، الله يجازيه بخير كما تعامل معايا، الله يجازيه بخير والله يرحم له الوالدين، القضاء المغربي النزيه. قال له عندي سؤال، كيفاش دابا انت عمرتي للسيد الشاك وانت كتقول بايع عليه